بس النهارده يوم مش عادي، اخدتلكوا اجازه اعتيادي، واهلا بيكم في الخرابه. انتوا نهاركوا ازرق. ايه ده؟ يا ناس بالله عليكم احضرونا بالله عليكم بجد، عشان الناس تعبتني. تعبتك؟ تعبتي من ايه يا منى؟ معاش اللي تعبك يا صاروخ. عملتوا ايه في البنيه؟ هتموتوا الصاروخ ليه؟ الناس تعبتني وكل شويه يدخلوا يقولوا لي لميا ده مش حجاب، لميا ده مش حجاب، لميا ده مش حجاب. امال ده ايه؟ دي كزبره ناشفه، وانا مش قصدي كزبره على فكره. ايه ده؟ ده ايه؟ ده ايه؟ ايه ده اللي انا لابساه في دماغي ده؟ ها؟ ايه؟ لابسه جزمه في دماغي مثلا؟ انا مش فاهمه. ده اهو حجاب يا ولاد، حجاب ده ولا مش حجاب؟ طبعا حجاب. دي ميا خليفه ما تلبسش كده، والله ميا خليفه كانت بتلبسه شرعي عن كده. اكتبوا يا جماعه في التعليقات، اكدوا للناس اللي عماله